دونك دابا غادي نبداو بالفراياج ديال لي زيليمون فاسيل. دونك غنبداو بلي بوطو. غنجي باغ اكزومبل الريد شوسي. جامي نفراي لي بوطو كاملين. اش كندير؟ كنخدم بلا سيميتري. نجي باغ اكزومبل سي بي اس. هاد البوطو تقريبا بحال هذا هازين ميم شارج. هذا بحال هذا هازين ميم شارج. هذا وهذا بحال هذا وهذا نقدروا نقولوا هذا ماشي بحال هذا. دوك اش غنفراي في هذا اللوك هذا نقدروا ناخذ الحاجه الا بيت هذا الماجوري نردو بحال هذا. نسامبليفي هادشي اللي كيدير البيرو ديتيد توجور يسامبليفي لي شوز. عنده 20 بوطو ما غاديش يعطي لونتربريز 20 تيب دو بوطو 20 تيب الفراياج غيعطيها 4 ولا 3. دونك غادي ناخذوا هذا التيب هذا 650 غادي ناخذوا ال 45 وناخذوا 45 3 تيب. دونك غادي نجربوا كوم سا فين هما هاد لي 3 دونك هما هادو هو هذا وهذا ال 45 وهذا. دونك غنسيليكسيونيهم. ها هو هذا ما بانش ليك سيركولير ها هو. دونك غادي نكليكي على ديمونسيونمون ريال دي زيليمون. دونك هنا كيافيشي لي كومبينيزون. البوطو فاش كيديمونسيونا في لي طالميت ديال التيم ولا سيرفيس ولا بجوج ولا كيديمونسيوناش في. دونك لي طالميت سيرفيس خصني نديكوشيها. دونك هنا ما نديرش ليه الجروبمون مي جروبيش ليا لي بوطو. دونك اوكي. دونك جروبمون الا كانوا عندك باغ اكزومبل الا سيليكسيونيت 5 بوطو الا كليكيتي على جروبمون سيغون لا جيومتري دوك اللي بحال غيجمعهم في بوطو واحد. الا درت له جروبمون سيغون ليطاج غيجمع ليا لي بوطو د ليطاج. دونك فوالا ديكوشيها. دونك هنا فوالا لي تيب لي بوط لي 3 بوطو لي سيليكسيونيت. غنبدا بهذا غنشوف الستركتور ديالي غنافيشي هنايا النيميرو ديال لي بار. دونك شحال هذا النيميرو ديالو 225. دونك هو هذا. دونك غادي نجي لهنا. دونك اول حاجه كنفيريفي الفلومبمون. فوالا دونك موديل فلومبمون. دونك هذا كان بوطو دغيف اش كناخذوه بي ارتيكولي. دونك هذا نشوف هذا واش بوطو دغيف. دونك هذا في هذا لو سونس راه بوطو دغيف في هذا لو سونس هذا لو سونس ديال هذا البوتر. فلومبمون. دونك اول حاجه غنجي لونغور د فلومبمون. دونك فوالا دونك غادي نجي للفلومبمون هنا. اشنو قلنا على عندنا هنايا 0.7. دونك هنا هذا غادي نعطيوه اشنو قلنا غنعطيوه هذا بوطو دغيف. دونك غنعطيوه لهادي نعطيوها 1. دونك عندي سميتو لونغور د فلومبمون ايكالا ال 0. دونك هنا غنعطي 1. دونك ميم شوز هنا غنعطي 1. هنا لا هوتور توتال د سيليكسيون شحال عندي فيه 26. دونك enregistrer. دونك هنا غادي نبدلها ستاندارد. دونك هنا enregistrer. غادي نعطيها هنايا 1. هذا باغ اكزومبل غنسميه بي ارتيكولي باش هنا درت 26 راهي رجعت 10. ماشي غير 26. هاي تنتأكدوا. هو هنايا شحال؟ عندك 3 5 17 زائد 5 22. دونك غنتأكدوا هنا شنو كنا درنا.
راه عندنا R plus 6 5 fois 3 6 fois 3,5 عندنا R plus 6 غنشوف هنايا لا هوتور توتال في الباتيمون دونك فوالا 26 حيت عندنا 6 ايطاج دونك 26 دونك هنا 26 انغوجيستري سو اوكي ابليكي دونك هذا بالنسبه للونغور فلومون قبل ما ندوز للفراياج لونسي الفراياج عندي 3 تيب دو بارامتر خصني نديرهم في طول الفراياج ديال كاع لي زيليمون الفراياج ديال تو لي زيليمون البوطو فوت خضال فوال خصني توجور نبارامتري الفراياج ديالي دونك كنبدا ببارامتر دو نيفو هنا كندخل التوني وفوه اللي عندي مع سميتو في الكيت شارج مع المتر دوبراج الا كان باركينغ باغ اكزومبل غندخل فيه 2 زور غندخل فيه 1 اور سا ديبون هادشي على سميتو سا ديبون على الكيت شارج ديال المتر دوبراج هنايا غندخل السيتوياسيون ديالي واش بي بي واش تي بي ولا كل واحده شنو سا ديبون على البروجي سينو كنخدم ب بي بي بو بريجوديسيابل هي تري بريجوديسيابل ولا بو هنا فيسيغاسيون تري بريجوديسيابل هي ديفافورابل الى عقلت مزيان دونك اوكي دونك غندوز هنايا اوبسيون دو كالكول ردوا البال مزيان هنا في البارامتر ديال الفراياج دونك هنا الا كنت عند فراياج ستاتيك كندير ليه كومبريسيون سامبل يعني ما عنديش المومون الا كان عندي المومون سيسميك كندير كومبريسيون افيك فليكسيون يعني عندي لي فور نورمال وعندي المومون سيسميك هنا كنكوشي ديسبوزيسيون سيسميك دونك كان انغوجيستري غنسميه بوطو غنعطيه هكذا السميه عندكم ياك جي دونك بيطون غادي ندير بي 25 هنا لي زارماتيغ لونجيتيدينال البوطو كنبدا من 12 سي غار في البوطو فيه الفراياج لونجيتيدينال فيه 10 ما دالا كنشري دي سور لي زارماتيغ ترانسفيرسال دونك نخلي 12 المهم 6 ما يكونش عندي في البوطو نقدر نديرو في لي بوتر مي البوطو كنبدا الفراياج دي كادر كنبدا من الويت ما بقاش 6 كيدار لي بوطو دونك هنا اوكي بقات لي دابا هادي بقات لي ديسبوزيسيون دو الفراياج هادي توجور كيتعطل فيها دونك الا شفتو ديك البريزونطاسيون ديال البي او ديال الار بي اس بحال دابا هاد الديسبوزيسيون هادي راه ايفيتي ما نقدرش ندير هنا باغ اكزومبل 3 ناب بحال هكذا دونك غندير ناب واحد ندير باغ وحده كوم سا وهنا كنلعب على لو نومبر ديال لي باغ مثلا عندي بوطو فيه 25 وبندير له 6 باغ ما بيتش 3 ما بيتش 4 دونك هنا كنصغر له ليسباسمون غنقول له ليسباسمون ماكسي هو 20 سنتيم البوطو عندي فيه 25 ما يعطينيش فيه 3 ما يعطينيش فيه 2 باغ يعطيني 3 دونك هنا ترانسفيرسال ما كنوصلش هادو هنا غير ليسباسمون ما كنوصلوش هنا كنزيد غير لونغور دو ريكوفرومون هذا ليسباسمون اونتر لي كادر كنخليه باغ ديفو هو كيعطي مزيان باغ ديفو واش هذا ليسباسمون اللي كنتي على هذا ليسباسمون اونتر لي باغ لونجيتيدينال لا ماشي هكذاك في الفيون بلون في الفراياج البوطو هذا دابا لاش البوطو لاش يكون في البوطو كنشوفها بحال هكذا دابا هذا ياك هذا اللي واقع لي كنشوف كوب من الفوق دونك ترانسفيرسال ما كنوصلوش هنايا كنزيد هنا غير لونغور دو ريكوفرومون اكوا ايتيغال لا لونغور دو ريكوفرومون كتكون 40 هي 60 فوا في هذه
دونك انا ما عنديش باش ندير 60 فوا فيل، ميم سي هنا ندخلها ما كيبيش يخدم بها، غندخل هنايا 60 فوا فيل، ما عنديش باش ندخلها هنا. دونك هنا ندخل باغ اكزومبل 07. دونك اوكي غندير انغوجيستري. هو كيعطيك اوتوماتيكمون انفيريور ا 40 انت 40 سنتيمتر، انت اوتوماتيكمون عندك بوطو فيه 25 على 25 وباغي اكثر من 4 بار، غتصغر له لي سباسمون اونتر لي بار. باغ اكزومبل 15 ولا 20. انا غادي يعطينا دابا الفراياج وغادي نصغروا لي سباسمون وغادي نشوفوا لا ديفيرونس. دونك هنا لونسي كالكول هذا البوطو اللي قلتي، هذا البوطو حيت قبل الكوفيسيون ديال واحد. دونك واحد، دونك ال 0 ايكال ال لونغور دو بلومبون ايكال شكون 07 هذيك؟ لا حديناه بي ارتيكولي. دونك هي هذيك واحد بالنسبه للبي ارتي وبلاصه مدخل. دونك هنايا هذا سي با غاف، هذه توجور كي افيشيا لي زيكزيجونس بور لا ميثود utilisée ne sont pas satisfaisants, ne sont pas satisfaites. ملي يعطيني اون رومارك اون روج هذيك هي ني با اكسبتابل، هذه توجور كي افيشيا. لا عطانا اون روج، هذاك ما يعطيكش هنا اوكي، لا عطاك اون روج. هذا اوكي اللي بالخضر ما يعطيهاش لك، عندك شي ايرور تما تصلح، كاينه ايرور كيلكو بار. غنوصلوا لي بوت خايبان لكم نبداو نصلحوا، المهم دابا يلاه كنكتشفوا. دونك غادي نكليكي دابا هنا، اول حاجه كنشوفها هي لي ريزولطا ديال البوطو. اول حاجه هنا عندنا دو شوز باش كنعرف البوطو عندي واش دايز ولا ما دايزش في السيسميك. عندي هذه انتراكسيون اونتر لي فور نورمال و لو مومون سيسميك، وهنايا خصو يعطيني اوكي. هنا اوكي كتبان لكم بحال دابا هادو مازال ما حسبتهمش ما فيهمش. هنا هو عطاني اوكي، وخاصني ملي يعطيني اوكي هنا خصني ندخل للبوطو انتراكسيون ديال لي فور نورمال مع لو مومون. اشنا هي هذه اللي بالصفر؟ اشنا هي اش غتكون هذه اللي بالكري؟ اش غتكون؟ غادي نرجع لي طاليميت التيم وغادي تشوفوا لي طاليميت التيم كاملوا بالصفر. سيتادي اشنو كيكون في لي طاليميت التيم؟ اشنو ولا كان استاتيك؟ اشنو غيكون الفوطو فاش كيخدم؟ كومبريسيون. دونك هذه اللي بالصفر ديال الكومبريسيون. دونك هنا في لي طاليميت التيم البوطو توتالمون كومبريمي. ملي ندخل للسيسميك اشنو غيكون؟ هذا كومبريمي وهذا طوندي. دونك فوالا، دونك هذه اللي بالكري راه هي لا بارتي طوندي. دونك باش نجوجي ان البوطو راه دايز ولا ما دايزش، الا كانت لا بارتي طوندي صغيره دونك راه اوكي، كانت لا بارتي طوندي كبيره دونك البوطو راه غيكون انستابل، بحال الشكل ديال لي سيميل فاش كتكون توتالمون كومبريمي ولا بارسيالمون كومبريمي في لي سيميل في الجيو تكنيك. هذه لا بارتي طوندي اللي كل ما كبرت غتعرش غيدير لك لاراشمون البوطو. دونك هنا غندوز على لي كومبينيزون كاملين كوم سا كوم سا كوم سا كوم سا. ديك السفر دونك هنا في المكان عندي المومون كبير كتكون لا بارتي بحال دابا هنايا عندي شحال عندي في المومون هنايا 87. هنا شحال عندي في هذه؟ يلاه 20 بريسك ما كيحركوش هنا، ما كايناش تراكسيون. دونك هنايا طونك عندي لا بارتي غري كبيره، طونك لا بارتي البوطو راه طوندي. دونك بالنسبه لهاد لا بارتي مزيانه فهمتوها. وهنا فين كنشوف هاد لا فليش ما خصهاش تفوت ليا هنايا، هذا كيتسمى لونفلوب ديال لانتراكسيون اونتر لي فور نورمال و لو مومون. دونك خاص توجور هذا خاصها تكون انسكري في هاد لونفلوب. لا فليش توجور تكون انسكريت في لونفلوب ديال لانتراكسيون مومون اي فور نورمال. دابا سيبوزون لقيت لا بارتي طوندي كبيره بزاف هنايا، اشنو خصني ندير؟ باغ اكزومبل كون بقيت خدام بالبورتيك اللي لقيناها ما دايزاش في لي ديبلاسمون، كيفاش غنلقى البوطو؟ غنلقاه بريسك اونتيرمون طوندي. دونك في هذه الحاله خصني يا اما اوغمونتي السيكسيون ديال البوطو ولا نزيد ناجوتي لي فوال باش ياخذوا المومون سيسميك، باش ما داز المومون سيسميك البوطو باش ما كيكون
كيكون اونتيرمون طوندو. ديك لا زون جون هذيك هي الكوبراتور السيزميك ديال الكوبرا ديك لا زون هي فين خاصو واحد. دابا بحال غنشوفوا حنا هاد لابارتي هي سميتو هي اللي كتستابيليزي البوطو، هذه هي اللي كديزاستابيليزي بزاف كانوا موطمات راه معاك. دونك راه ما بقاش عندك تما، ما بقاش عندك ستابيليتي. دونك هذا افور شنو هذيك لا سفير فوق مع هذه هي الريبريزونطاسيون ديال هذا، هي لانتيراكسيون. ها لي فور نورمال وها المومون هنايا. دونك هو هذا كي ريبريزونطيو هنايا. دونك ابخي ندوز للفراياج ديال البوطو. دونك هنا نافيشيه. دونك فوالا ها الفراياج البوطو. نخرج من هذه باش تعرفوا ترجعوا ليها كوم سا كوم سا. غادي ندير زوم. دونك هذا هو البوطو ديالي. الا مشى لي لافيشاج اشنو غادي ندير؟ غنكليكي على زوم انيسيال كوم سا وغيرجع عندي البوطو، يبان لي البوطو ديالي. كيبانو مسالين في لي زون ديال. دونك اشنو كيبان لكم هنايا؟ فين هي الزون كريتيك؟ دونك الا رجعت هنايا ودرت حيدت له ديسبوزيسيون سيسميك اشنو غايدير؟ اشنو غيعطيني؟ غيعطيني داكشي نورمال كوم سا. اوكي. دونك داكشي عادي كوم سا. حتى الفراياج غيكون قليل. دونك هذا فرايا غير ستاتيك. دونك غنكوشي ديسبوزيسيون سيسميك. السيسميك تيدار في لي كرون بروجي. في تو لي بروجي. مثلا دار عاديه خصك دير دار عاديه او موا غتلقى لي سباسمون ديال لي كادر سميتو كوم سا او موا غتلقى الفراياج كوندونسي في لي زون كريتيك. واخا في المدينه اللي ماشي سيسميك ولا في اي مدينه. الرباط راه زون دو راه فيها شي زون تلقى داكشي موا اكزيجون، ما تلقاش لي زيكزيجون كثار بزاف. ضروري. دونك هنا غادي الا بنافيشي الطابلو ديال لي زارماتور. اش خصني ندير؟ نمشي لارماتور طابلو دي زارماتور. دونك طابلو دي زارماتور باش نافيشيه هو هذا. دونك اشنو عطاني هنايا؟ اش من ديامتر؟ دونك غنكليكي على لي زارماتور لونجيتيدينال. دونك شحال لو نومبر ديالهم؟ 13. وهادو لي زارماتور ترانسفيرسال ديامتر 8 لو نومبر. دونك هادو دابا الا بنشوف البلان ديكزيكسيون هو هذا. يعطيك هو اكزاكت هو هذا. يعطيك هنا لي سباسمون. هنايا هنا داك لا لونغور لي زدنا ديال الريكوفرومون. متبعين معايا الشباب؟ وهنايا لي جاند شنو فيها؟ عندي ال1 و 2 1 13 اش ا 14. كيعطيني هنا حتى لا لونغور اللي غادي تقطع لونتربريز اللي دير ليكزيكسيون. هذا هو لا لونغور اللي غتقطع فيه. بالريكوفرمون ديالها. راه هنا زدت الريكوفرومون. ها هو ها الريكوفرومون. شنو ملي تبيت الفاسوناج في الشونتي هذا ملي كتعطيهم هذا البلان ديكزيكسيون هو كيجي كيشوف هنا ملي بيقطع لي زارماتيغ لونجيتيدينال 522 تيبقى ينزل عليهم وهنا كتكون عندي المتري. هنايا هنا عندي المتري. شحال عندي الكونتيتي ديال البيطون؟ عندي 0.9 متر كوب. الكونتيتي ديال لي زاسي لونجيتيدينال عندي 30 عندي 82 كيلوغرام. ولي زارماتيغ ترانسفيرسال عندي 33. بالنسبه لي كتسمع لي زارماتور ترانسفيرسال بان لي داخلين في وسط البلانشي فين هنا. دونك هو هنا هو كيعطيه هذه كيدخلهم، ولكن في لا رياليتي كتحيدهم لونتربريز. ديك لابارتي تاع ماشي كون ما دخلوش ما اكتيفاش. دونك غادي نرجع حيت انا زاد علي بيسوق ديال لادار حيت عندي 5 وزاد 25 ديال لادار. دونك غادي نرجع هنا. دونك هنايا دونك ال حطيت دياماتور. دونك نورمالمون خصو يعطيه.
لا ما عطاش. هو اللي تيعطي ديك 60 ديامات ولا هذه اوتوماتيك؟ لا ما كيعطيهاش. كون كانت هذيك مزيانه هاي هنا كاع هنايا 60 ما غاديش يعطيها. دونك اونغيستري انا دابا درت لي 60 فوا الديامتر ديال لي زارماتير لونجيتيدينال. اوكي يعني لي زارماتير لونجيتيدينال كاين بعض المرات يكونوا ديال 16 ديال. دونك غيخدم لك بالسيب ديالو. نو ميم سي ما عطاش كفيزار وما عطاش هنا حتى سميتو ما عطانيش حتى الغاسيو. نورمالمون هنا كيافيشي الغاسيو باش نعرف نديرو لي جيد الغاسيو باش يخدم. كياخذ كونتيتي البيضه كيقسمها العكس كياخذ كونتيتي الحديد 1 كيلوغرام. عندي تما عندي ريغلاسيون ديالو 115 دونك كنقسمها على 900. دونك شحال تعطيني هذه؟ ما عندوش شي كالكولاتريس. دونك هذا هو الراسيو اللي حسيت باش نرجع نخدمو باغ اكزومبل لي بور ثاني 23 حتى ل 123 وهادشي باش كيخدمو في لافون ميتري. هادشي باش كيخدمو كيجي كيشوف الكوفراج شحال عنده كيقول غنخدم انا راسيو باغ اكزومبل لي بوطو 120 كيلوغرام بار متر كيوب. هادشي لافون ميتري استيماسيون ديال لي بروجي. دونك كيجي كيحسب سيكسيون ديال البيطون. مثلا يكون عندي واحد البوطون فيه باغ اكزومبل 0.5 متر كيوب شحال بقى فيه التحديد. إلا خدمت في الراسيو ديال 100 غنبقى فيه 60. دونك هذا الراسيو هذا مهم. ولكن يقد لا ماشي هذا الراسيو كيتغير. 2012 كيتعطي راه كيعطيها هذا دابا ما عرفتش نشوفوا لي بوت واش افيشيهم ولا لا. غير خصك تفيريفا. لكن بعض المرات كيبيعوا لي شي اللي تيشريو تيحطوا في لوطوكاد تيبداو يبدلوا في سيكسيون يبدلوا. دابا هذا دابا هذا ندير اوتوكاد دابا. دونك هذا غندير لو اونغيستري سو فوالا. دونك هنايا غندير دي اكس اف. دونك هذا غنسميه بوطو. كلشي غيمشي كلشي كيمشي دونك هذه هي اللي كياخذوا لي بيرو 18 وكيموديفيو فيها. ليسونسيال هذا هو اللي كيتخاد. اون جينيرال ما كنخدم بوغ لي بوطو. اون جينيرال لي بيرو 18 ما كياخذوش ما كيامبريموش شاك بوطو هكذا. كيديروا طابلو دو بوطو. باغ اكزومبل هنا غادي دونك فوالا الطابلو ديال لي بوطو. دونك الا شفنا هنايا سوسول غير شوسي ايطاج دوزيام ايطاج تخوازيام ايطاج كاتريام اي لا تيراس. دونك هنا عندنا لي تيب دي بوطو. دونك عندنا بي 1 بي 2. دونك هنا شنو كنعطيه 8 اش ا 14 30 25 30 25 8 اش ا 14. وكنمشي للديتاي ديال الجونكسيون نو بوطو اي بوتر. وشنو كنلقى هنا زون كريتيك. فوالا لا لونغور ديال لا زون كريتيك 80 سنتيم. شحال ليسباسمون هنايا 7 سنتيم تي 8. دونك هاد تي 8 نكتبها هنا ولا نكتبها هنايا. وهنايا عندي زون كورونت كنعطيه اسباسمون ديال 12. هنا نقدر نعطيه اكثر نعطيه 15 ولا 20. وفي زون كريتيك تنعطيه 7 سنتيم. بالكوسد علاش كادر بلوس هنا رجع لديك حتى لازم هنا حيت كاين دي بوطو اللي فيهم لي زيبانكل. هنا ما كيبان ليناش. هنا عندنا دو كادر. نورمالمون يقدر يكون عندي هنا ما يكونش عندي هذا. هادشي يكون عندي هنا ايبانكل. دونك اف 3
حيد لي لاكروشاج بوطو. دونك إلا كان عندي كوم سا هادي راه إيبانغ تكون هنا إيبانغ إيفونت أوغتو. دونك هذا مال الكونسي هذا إلا عندك كاتر نديرو معين بين هذوك اللي سا ديبون الفيراياج في الديسان ديال اللي عجبك غير يكون الديسان ديالك يكون مفهوم. دونك هنا سا ديبون تاع شنو كدير كل بيغو ديتود. هادشي كيكون عند البيغو ديتود بري ديفيني واش تكوبي كولي يجيني ان نوتر بروجي ار بلس 6 غنكوبي هاد الطابلو غادي نزيد الى عندي شي تيب اخر بوطو غنزيدو وغنزيد لو نومبر ديال لي زيتاج. ميم هاد الفيراياج هذا كيكون معروف كيدير البيرو ديال دي سونط شارج ستاتيك كيجبد عليه لي سيكسيون في البيطون والفيراياج كيحطو من راسو. ميم كاين اللي كيدير الموديليزاسيون غير باش يقاد نوض كالكول الفيرو دو كونترول. الفيراياج عارفو هو شحال ياخذ. دونك نرجعو للسيكشن ديالنا. دونك ندوز للبوطو. لوبجيكتيف عنده هو يتفيزا ليه البلان عند البيرو دو كونترول. دونك هو كيمشي اقرب وسيله يتفيزا ليه لي بلان. الا قالوا البيرو دو كونترول نوض كالكول غتلقاه داير نوض كالكول في جهه ولي بلان في جهه اخرى. يا لا سلام تقدر تعطينا هذا الطابلو هذا؟ نعطيك هذا نعطيك الطابلو هذا 229 فوالا. دونك هذا بوحدو واش رجعت هذا. دونك غادي نرجع هذا عندي بوطو انترميديير غادي نرجع الفلومبمون ديالو. دونك 07 26 enregistré saut. Donc هذا encastré. Donc appliquer. Les autres غادي نشارجيهم. دونك هنا غادي نشارجي الموديل اللي دخلت هذا كيبقى عندي توجور بريديفيني هنا. غادي نشارجي ندير اوكي. هذا ديجا شنو جاي يدي شي واحد. دونك اوكي. دونك غنلونسي الكالكول. تتسنى فيك اخويا زعما. دونك فوالا. دونك لا بروميير دي شوز عطاني هنا اوكي. واش متبعين معايا الاخوان؟ عطاني هنا اوكي. غندخل دوزيامون شنو غنشوف؟ شنو غنشوف هنايا؟ لانتيراكسيون ديال لانتيراكسيون مومون مع ايفور نورمال. دونك هذا مزيان هذا مزيان هذا بلوس ستابل على لوطر. ما فيهش بارتي صغيره. هادو كاملين. علاش دابا هذا لا بارتي كومبريمي كبيره جا في الميليو. الا شفتوا لي فور نورمال هنا كبير بارابور للمومون سيسميك. هنا عندي 1000 كيلو نيوتن. شحال عندي هنايا؟ الى لوردر ديال 20 37 هذاك مومون. هذا مومون سيسميك سويفون اي. هذا مومون سيسميك سويفون زد. تقدر البوطوي واحد هكايا تقدر ديفيا. هذه كتسمى فليكسيون ديفيي ماشي فليكسيون كومبوزي. تقدر دوز فليكسيون ديفيي كيكون المومون سويفون هاد لاكس والمومون سويفون لوطر لاكس. دونك نشوف الفيراياج شنو عطاني. دونك لو كا وبان لي الفيراياج هنا كوندونسي شنو خصني ندير؟ مثلا ليسباسمون صغير هنا
كوم سا D'après les sections. دابا لي سيكسيون دونك غادي نجي لا بس بزاف انا كنهضر دابا على لونجيتيدينال بان لي نومبر كبير لي سباسمون بيناتهم صغير قلت لك على لي بان انت اللي عطيتي يومي باش يدير لي بان ما عطيتيش لي تري كلشي كان بارامتريه انايا سا ديبون اشنو باغي نخرج دابا نشوفوا هنا انا بان لي مثلا لو نومبر ديال لي سباسمون هنايا اونتر لي بار لونجيتيدينال بان لي صغير اشنو نقدر ندير في هذه الحاله الا ديكوشيت باغ اكزومبل هنايا لي زارماتيغ لونجيتيدينال 2/14 مثلا نخدم بال16 غادي يقلع فوالا دونك غيصغر لي سباسمون مع كبار لي سباسمون بيناتهم غيصغر لو نومبر سوكي فيها كبار دونك اشنو عطاني هنايا دونك هذا كيبان شويه هذا فاصل في لا رياليزاسيون ديالو الاخرى صعب في الاكزيكيسيون ديالاش يكون عندك بزاف ديال لي بلاك صعاب باش يدخل البيطون باش يتفيبرا كاين واحد الكونديسيون في الدائره كاين لي سباسمون بيني الديامتر ماكسيمال ديال الكرافي اللي غتندير دونك نشوف هنا البلان ديكزيكسيون فوالا دونك ميم شوز هنايا دونك ليسباسمون هنا 11 مزيان دونك اشنو خصني نشوف ابخي اشنو خصني نشوف عاوتاني هنايا الحاجه اللي مهمه ما سولتوش عليها هنا غير نوض كالكول عطيتش حاجه بالحمص هي هذيك ديال لا ميثود les exigences pour la méthode utilisée ne sont pas satisfaites ديال ليكسونتروم هذه كيعطيها مازال ما لقيناش الحل علاش كيعطيها واخا تكبر السيكسيون ديال اللي دير هذيك كيافيشيها والتوتال دونك هنا فينالمون كيعطيني هنا الميتري هنا ديال فوالا الدونسيتي هاهي دونك هاي كيسيون دافيشاج ما افيشاج في البلان ديكزيكسيون دونك هنايا عندي 160 كيلوغرام بار متر كيوب 161 دونك بلا ما نديرو تخوازيام بوطون ندوزو لي سوميل دونك لا بغيت نرجع للستركتور ديالي شنو غادي ندير هاد النوت كالكولا بغيت نخرجها كنكليكي على انغيستري سو imprimer ولا enregistrer sous enregistrer sous voilà fichier تخرج fichier word هنا مثلا بوطون نوضو كالكول تخرجهم تحتاجهم بوطون نوضو كالكول غادي نشوفوها ونرجع نوريك منين دونك فوالا ها هي دونك هنا كاع لي كومبينيزون اللي دخلنا ليه فوالا لي كومبينيزون هذا هو اللي مهم هنا في نوت كالكول هو لو شارجمون لي شارج ابليكي على البوطون واش متبعين معايا الاخوان لي شارج لي شارج ابليكي على البوطون دابا حنا عطينا ليه فوالا عطينا له لي كومبينيزون هو كيافيشي لنا هنا chaque photo اشنو ابليكي عليه باغ اكزومبل كومبينيزون سيسميك 1 فوالا لي فور نورمال ديالها تما كاين الفوطو ساهل هذه نوت كالكول ديالو لا هي فوطو واحد دابا هي فوطو واحد دونك هنايا كنلقى لوكا ناتور جروب ان اف اي اف واي اف زد ام واي اف ام زد دونك لي فور نورمال هنايا هو هذا شحال عندي هنايا فوالا وكاين هذا دونك عندي هنا 1 2 3 4 دونك 1 2 3 دونك هو هذا لي فور نورمال داك الديكالاج هنايا دو كالكول دونك الا شفتو هنايا راه داكشي مديكالي ردوا البال مزيان دونك هذه هي الكا هي هذه ناتور دو كالكول جروب عاد لي فور نورمال هو هذا
متفقين؟ دابا حتى لا جا شي واحد يقرا هنا غير يقرا لي فور نورمال هو 229 الوغ كو هذا غير ايغور ديال الذكر. دونك دابا مزيان كوم سا دو كالكول نافيشي مثلا هادي فوالا اللي شفتو هنايا هي هادي بوحدها دابا. دونك هادي هي ام زد، هذا ام ايكغيك اف زد اف ايكغيك ان. دونك غادي نسد هذا باش ما نضيعوش الوقت. دونك فوالا الشاف باغي تعرف منين جا. دونك هنا نوض كالكول، ها هي نوض كالكول هنا. دونك هنايا اونغيستري بروجيسو كتونغيستري فيشي ار تي اف. دونك دابا برجع على السيكشن ديالي كنكليكي على جيومتري كنرجع.